حاليا العالم كله قاعد يواجه في تحديات بيئية كبيرة جدا، من بينها التصحر وتراجع المساحات الخضراء. تبقى الزراعة واحدة من أهم الحلول اللي نقدر نعتمد عليها لحماية أرضنا وضمان مستقبل أفضل للأجيال الجاية. على فكرة، الزراعة مش إنتاج غذاء وبس، لكنها عنصر أساسي في دعم الاقتصاد وتحقيق الأمن الغذائي والمساهمة بشكل مباشر في محاربة التصحر والحفاظ على التوازن البيئي. في حلقة اليوم بنحكي على واقع الزراعة في ليبيا، التحديات اللي تواجه القطاع والفرص اللي ممكن تفتح أبواب جديدة للاستثمار والتطوير، خاصة مع أهمية دور الشباب في بناء مستقبل زراعي أقوى وأفضل. ضيفنا اليوم شخصية فاعلة ومهتمة بالمجال الزراعي والبيئي، وهو المهندس مصباح غريب، مؤسس مجموعة خوض أزرع ونحن معك، ونائب رئيس مجلس إدارة جمعية الشجرة المباركة. يعرف بنشاطه المستمر في المجال الزراعي والبيئي، ولها العديد من المبادرات اللي تهدف لنشر الوعي الزراعي وتعزيز الاهتمام بالبيئة. كم يعد مدربا في المجال الزراعي ويساهم بخبرته في تطوير المهارات ونقل المعرفة للمهتمين بهذا القطاع. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلا وسهلا بك سيد مصباح. اهلا بك وي محمد. نورت ونست برنامج وجهة. مرحبتين بك. حكينا على مواضيع عدة في برنامج وجهة، ولكن ممكن الموضوع هذا يعتبر بالنسبة لي من الأهم، اللي هو موضوع الزراعة، موضوع المساحات الخضراء اللي هي تأثر على نفسية البني آدم وتأثر على الشكل العام للمدينة أو المنطقة أو الدولة بشكل عام، وكذلك تأثر حتى على شخصية الشخص اللي بحد ذاته، اللي هو يعني زي ما نقولوا نحن شعوره بالمسؤولية الزايدة على موضوع الزرع والاهتمام بها وكذا. فموضوع مهم جدا، فأنا بنعرف منك شخص مسؤول عن الموضوع هذا وكذلك مختص فيه، أهمية الكبيرة اللي تقدم فيها الزراعة وزرع الشتلات، شنو هي الأهمية بتاعتها أصلا؟ اولا مرحبتين بك اخوي محمد، وسعيد جدا في هذا البرنامج الطيب، برنامج وجهة ان شاء الله يعني حيجد له الاثر الكبير ويجد له مغزى طيب واثر ايجابي على الكل. شكرا. طبعا انت يعني حكيت عليه البيئه بمعنى صح يعني. بالضبط. البيئه هي يعني كلمه بسيطه وصغيره، لكن المعنى بتاعها كبير جدا بالحجم بتاعها، ولها تاثير كبير جدا على المجتمع بتاعنا وعلى البيئه المحيطه بتاعنا اللي احنا عايشين فيها، سواء من الغرفه هذه تبدا لعند تطلع برا لعند ليبيا بالكامل او العالم ككل. والعالم عنده توجه كبير جدا للبيئه والاهتمام بها، لان لها تاثير سلبي وقاعد يبان اللي هو التاثيرات بتاعتها المبدئيه الان اللي هو تغير المناخ، وقاعد ياثر حتى على الغذاء العالمي. بعد يتغير المناخ السبب بتاع اهمال البيئه سواء من الانسان مباشره او غير مباشره اثر حتى على الغذاء العالمي، وهذا موضوع طويل يعني كيف. لكن انت تبي تحكي على الزراعه وشن تاثيرها على المجتمع ولا على الفرد يعني؟ أنا بمدى تأثيرها في تغيير البيئة أساساً الزراعة والحملات اللي حضرت. أنت طبعاً شخص مدير حملات كثيرة على موضوع الزراعة ومبادرات وشيء. نعم. ومن الناس اللي بادرت في أمور زراعية كثيرة، خصوصاً هنا عندنا في نقولوا بنغازي مثلاً. نعم. فنبي نعرف مدى تأثيرها أساساً، موضوع مدى تأثير الحملات والمبادرات هذا في تغيير البيئة بشكل كويس. لها تأثير إيجابي وتأثير كويس جداً إذا مشت في الخط بتاعها السليم. طبعاً في عديد من الحملات وفي عديد من النداءات في الحملات، لكن في حملات اللي هي تجد مثلا مدروسه. انت بعد تدير حمله تشجير مثلا، نجون احنا الحملات هي متنوعه، في حمله نظافه على البيئه انك انت تجيل حدائق معينه ولا تجيل الجبل الاخضر في اماكن معينه، تبدا في تنظف المخلفات اللي قاعده فيه، لان التاثير بتاعها كبير. اللي نحن دائما نوجهوا له هي حملات تشجير، يا انشاء محميات جديده يا اعاده احياء الغابات. طبعا نحن الجبل الاخضر يمتاز بمساحه كبيره من الغابات ولها تاثير ايجابي، لكن للاسف دائما تاثير الانسان مباشر وفي ضرر، واحيانا يجد شكل مباشر وغير مباشر، يعني كتجريف الارض، كمثلا المكعبات الاسمنتيه اللي نسمي فيها اللي هم المخططات اللي هي في الاراضي الزراعيه، الرعي الجائر الاصابات، حتى ان الاصابات الافات، يعني في اصابات حشريه دخيله علينا نحن، وكان السبب الانسان فيها، يعني كان نحن السبب فيها، بحيث نجيبه في شتول وكذا ما يخشناش على الحجر الصحي، ان هي فيها افه منقوله عن طريق التربه ولا في الساق نفسها، واثرت تاثير مباشر عليه حتى على الانتاج الزراعي. نحن عندنا بالذات في التين، يعني كان الكرموس هذا كان
مش شهوه، كان قاعد موجود عند الناس كلها يعني. تو قعد الاسعار نتاع خيريه لينا عندنا فيه نوع من العنكبوت انتشار هنا وخذا مناعه وبدا ينتشر، بدا حتى المكافحه خرب حتى المحاصيل بشكل كبير جدا. لكن التسجيل له تاثير كويس على البيئه ومهم جدا، مهم حاجه رئه. انت الرئه نتاعك انت لازم تحافظ عليها، صح؟ هذه الرئه نتاعت نحن نتاع الكون نتاعنا هو النبات الاخضر هذا، لازم تجدده وتزرع. تبي تقص انت تستفيد من الغابات، دير اعاده احياء نتاعها. انا قصيت شجره ازرع بدالها شجره، درت حاجه. طبعا الدوله مهتمه بشكل كبير جدا في التشجير وفي المحافظه على البيئه، ونحن لاحظناه بشكل مباشر وبشكل واضح جدا في الحملات التسجيل اللي صارت في المكانات كيف جامعه بنغازي، كيف في المشروع اللي في جدابيا. حتى هو مشروع عظيم وكويس، هذا كمشجر كبير جدا يحمي انجراف التربه ولا التصحر اللي جاي. كذلك الحدائق العامه، يعني كنا ننبهوا لها. احنا زمان كانت شنفي تدير في حديقه وتخسر عليها وتشجرها وتدير لها المساحات الخضراء، لكن بعدين المتابعه ما بعد. لكن الان لاحظنا متابعه بشكل كبير جدا، سعيدين بها يعني. الناس قاعده مهتمه مهتمه، حتى الاداره اللي دايره المشروع هذا والله اللي واقفه على الشيء هذا. يعني انت تبي تقيم مشروع تدير جزيره دوران والله حديقه، وتدير الرسمه بتاعتها راقيه جدا وتنوع في الزهور والطعام، بعض الاشجار مثمره كيف اللي شفناه في الجزيره اللي عند الخليج، اللي هي زمان كانت هذه كلها زيتون، ما بوش يعدموا الشيء هذا، زرعوا زيتون اخرى فيها بعد ما حودوا ونظفوها كويسه. فكانت هذه يعني ملاحظه جميله وفكره سمحه. مع هذا كله داير لها فريق عمل او شركه معينه مستلمتها تنظف فيها وتقلم فيها، فالمنظر بتاعها كل يوم اروع من يوم يقعد. لكن ندير حديقه ونهملها هذه مشكله. كانت عندنا في السابق الحملات التشجير، كانت في حملات تشجير كبيره جدا، وكنا نحن عيال صغار زمان يطلعوا فينا في حافله ونعدوا بين قمينس وبين بنغازي ونشجروا، وكان الرعي بسيط، وكانت الناس مش معدله على الاراضي اللي تشوف انت في الطرقات الشجر الكبير هذا اللي كله بتسلق. لكن تو التشجير قدرت مثلا نجي نشجر لحمله معينه 1000 شجره 500 شجره نشجرها ونسيبها حتموت. مش اهتمام ما بعد المتابعه والاستدامه، بمعنى صح نحن نقولوا استدامه، انك انت اعطيت واحد شتله شجرتها انت كجهه معينه ولا مثلا كمنظمه بيئيه في المجتمع المدني، لكن ما بعد في بعض المنظمات ولا بعض الاشخاص ما نخصش انه هو يبيها ذا ترند كي وخلاص يرى شجرنا كذا ونحسبت علينا حمله ونحسبت حمله وعدت وكذا والصور والميديا وخلاص. بس هذه نحن ما ندفعوش بها. ندفعوا شنو؟ نحن قعدنا وصلنا الفكره انك لازم تشوف واحد يستفيد من النبته هذه باش يهتم بها. اعطيني مثال. تو نحن عندنا في منطقه توكره وغادي في ناس مربين نحل، والمربي النحل هذا يعاني، يعني ندعمه به، لان النحل يعتبر هو الاساس في هالقضاء اللي قدامنا هذا كله. اول حشره هذه مخلوق يرفع الله من الارض، بعد هو الملقح الوحيد اللي يدير عمليه تلقيح بين الشجره بين الاشجار، سواء من الزهور سواء من الثمار بشكل كبير جدا. صح. فهو طبعا يعاني. كان شنو مثلا من زمان كان ما يرحلش، ما يعديش الا مسافات بعيده، ياخذ الصناديق بتاعه ويعدي بيها في مكان واحد اخر ومكان واحد اخر. كانت كل شيء موجود، السدر موجود، البطوم، الشماري، الاشجار المتنوعه، هذه الغابات، الجبل الاخضر متنوع، يعني في تقريبا 900 نوع واكثر هذه من الاشجار، بس اشجار بس، غير النباتات العشبيه الموسميه هذه باهي. فتو قاعد يعاني هو، فقعد حتى يعاني في الامرين. زمان يقدر عادي يعدي بوادي الباب وقت السدر غادي يحطه، غادي يعدي مثلا الرجمه يحطه عادي، تو يحطه يلقاه جو الناس اللي ساكنه غادي يقول له لا ما تحطش، انا ما تزرعش، ما تجيبش الصناديق نتاع راح ياخذ صناديق نحل عند النحال عنده موسم. تو وقت السدر مثلا في الوادي القطاره ولا في بنينه ولا كذا، هو بيشيل يرحل النحل بتاعه يشيل يحطه غادي. فالناس اللي غادي خلاص ما عادش يقول لا انا عندي سعي وعندي كذا ولا عندي ولا ثقافه. هذه ثقافه. تو في الدول اللي برا في مزارع لوز ولا مزارع خوخ ولا كذا، يجي للنحال ويقول له تعال لا نعطيك فلوس، جيب النحل نتاعك هنا عندنا باش نعطيك انا اجار ناجر منك النحل نتاعك باش يدير عمليه تلقيح، عمليه اللي هي ياخذ ينتقل من الزهره يتعبى فيه الحبوب اللقاح وتبدا عمليه التلقيح. التلقيح هذه شن الفائده نتاعتها؟ تزيد في جوده الثمره والحجم نتاعها والمذاق نتاعها والشكل نتاعها وزياده نسبه الثمر. يعني التلقيح هذا من احسن كائن حي يدير فيها هو النحل بشكل مثالي جدا يعني. فالدول اللي برا يجوا يدعموا فيهم النحالين،
يجي يقول له تعال حط النحل عندك تهنا وهاك فلوس. هو اللي يجي فيه ويعطي يعطي فيه فلوس. قعدت في مزارع بالذات مزارع اللوز. شو درتوا له من حل تو؟ انت تحكي في هذا مشكله صارت وتو تبي نحن نحاولوا مثلا كناس اللي نحبوا البيئه وندافعوا عن البيئه ويهمنا لان من اساسيات البيئه اللي هو المكونات بتاعتها اللي هي البيئه دي اللي منها الحيوانات ومنها الطيور ومنها الحشرات. هذين في التاثير بتاعهم دائما ايجابي لانه مخلوق من الله فدايره اللي في فائده يعني شيء يقضي على شيء ولا شيء يكون في شيء. فقعدنا توجهنا اول حاجه ان احنا قلنا اول واحد حيستفيد نوفروا له شجرات رحيقيه. شو معنى شجرات رحيقيه؟ اللي هي يتغذى عليها النحل ياخذ الرحيق بتاعها ويكون بعدين عسل ويسمى باسمه طبعا زي ما نحن نقول الحنون اللي هو الشماري. عسل الحنون مر والشماري الثمره حلوه لكن الرحيق بتاعها مر. السدر الزعتر كل الاصناف كلها حسب الموسم تاعه. فقعدنا وفرنا بعض النباتات الرحيقيه وقلنا نحن بدل ما ناخذوه نطلعوا حمله تشجير لا نجول الشخص هذا يقولوا له انت مثلا مزرعتك انا المساحه اللي انت ملك الجد ولا ملك الارض ولا ارض الحيازه اللي مستفيد منها ولا مستنفع بها كم تستحق شجره؟ تستحق يقول والله مثلا 200 شجره. نقول له خلاص نحن حنجيبوا معنا طلبه ولا نجيبوا نيه ولا حمله تشجير ولا الناس متطوعين ونديروا حمله تشجير انت بس انت تضمن حاجه واحده انك تهتم بها. يعني جانا حتى واحد نحن خذا منا 200 شجره قال انا غالي علي الصيد الطيور اللي نحن نقول اليمام الوقعي هذا اللي يجي في شهر 9 فقال انا نبي ندير من زي المحميه منها نستفيد منها عندي شويه نحل ومنها يجي يوكر فيها الطير هذا باش تصطاد بتاعه. باهي حتى هي فكره كويسه. لكن تجي تدير حمله تشجيرك وخلاص تزرع الشجره وبعدين تصور يدها وتعدي وتجيب بعد 4-5 ايام تلقاها يابسه ما استفدتش. هذه خسائر. هذه خسائر. حتى الشخص اللي يطلع معك حمله تشجير يجي يلقاها ميته بعد تجي تقول له اطلع حمله تشجير يقول لك الكلام هذا لا ما يصير. خلاص هو بالنسبه له كانه شيء كانه مشروع وفشل. يعني في منها في حمله تشجير كبيره جدا صارت في جامعه بنغازي. ليش؟ لان حيهتموا 10,000 شتله. 10,000 شتله هذين حيهتموا بها وداروها ينظمون المنظر بتاعها السمع والشجر مختار وعمره كلها كويس كي. فهذه داروها. يعني بعد تجي مثلا في عندنا شخص مربي نحل اسمه رمضان رافع الدرسي في منطقه توكره عندهم في الوطن الغادي بتاعهم في بوترابه عنده دير محميه. فطلب منا بعض النباتات المفروض له لانه هو حيزرعها غادي ويهتم بيهن ويكثر منها. هذا النقطه. فهو ما فيش خساره في الموضوع. ما فيش خساره بالعكس مكسب. تبي تجي مكان معين مثلا تجي مثلا حتى العائله احنا قلنا حتى مثلا تجي قبيله معينه عائله معينه قد مكان تقول نحن عندنا المساحه هذه بنديروها غابه نحن مربين نحل بالذات استهدفنا مربي نحل لانه يهتم بها شجرات هذه الراحقين. يعني هو مستحق لها. ايوه في جبنا حتى بذور اسمها بذور خبز النحل موسميه تطلع ازهارك وتنتشر. فاعطينا النحلين يبذرها زي الصفصف وتنبت عنده والتكاثر هذه يرتع عليها النحل حتى لها تاثير كويس بكل يعني. فهذه من حاجات الحملات التشجير تاثيرها ايجابي لو مشت في السياق نتاعها مضبوط. والخطه الموضوع لها. الخطه الموضوع لها ان مش هي شجر وخلاص لا. اللي يهمني اول حاجه قبل التشجير ثقافه. هذه اهم حاجه. وعي البيئي. لانك كانك تبني. ايوه وعي البيئي. انا بعد نجي يقعد عندك انت وعي بيئي واهتمام الشجره وشنو الشجره الفائده بتاعتها وشنو اهميتها لك انت. تو المده الاولى درنا دوره الاطفال فيحكوا عن البيئه فقعدت نعطي فيهم نرسم لهم على السبوره هيك رسمه وناخذ في بذره نرسم لهم خط هيك على اللي نقول لهم لوطه التربه فوق الهواء لوطه بذره. نقول لهم تخيلوا البذره هذه عيل صغير قاعد تو لوطك تحت الخط بعدين طلع حاجه بسيطه كي النمو بتاعها بسيط نقول له ما بدا بيطلع بيقول انا قاعد بعدين طلع فوق وطلع ورقتين هذين يديه 2 بعدين نبات او قاعد يمشي نقرب لهم في النبته هذه الصغيره هو الطفل هذا كيف المراحل بتاعت النمو بتاعها لين قعدت شجره وكبيره قلت لهم هذا الشجر شنو طلعت شجره طلعت مثلا شجره دي مزهره. هذه نوعيه الشخص هذاك من هو صغير طلع مثمر مزهر في فائده كويس في فائده للمجتمع. شنو الفائده بتاعه؟ انه هو اول حاجه ظل فالظل. ثاني حاجه ياخذ في ثاني اكسيد الكربون يعطي فينا اكسجين. هذه حاجه مهمه جدا رئه الكون هذه. ثالث حاجه انه هو يحمي التكون البيولوجي ولا التكون البيئي يجي يطير يداحي فيه يجي الحيوانات في بعض الحشرات النافعه جنب فيه يستظل به ياكل منها الحيوان. وفي حتى حديث شريف على الكلام هذا
بالذات يحث الرسول صلى الله عليه وسلم ان احنا نزرعه حتى لو قامت ساعه، قال لك لو قامت ساعه قيامه بني وفي يدك فسيله ازرعها. هذا دليل على اهميه الاستزراع في الارض والعمار فيها يعني. اشتغلتوا على على تثقيف الناس ومتابعتهم بشكل كبير جدا. بدينا في استقبال بشكل كبير جدا والله. لقينا حتى استقبال من صغار السن. قعدنا نحن نركزوا على الجيل الناشئ، لانك هو تشكل فيه فانت تبي تشكل نوع من انواع الطباعه اللي تبي تحطه فيه اللي هو ثقافه الزراعه. زمان كانت هنا المفارقه الغريبه. زمان كانت في حصه ماده اسمها ماده الزراعه. كيف ماده الاشغال زمان عند البنات اللي هن مثلا عند الاشغال يقسموا الصناعه اليدويه وكذا، وكيف تطلع البنت مربيه بيت من هي صغيره. تو حتى ما يعرف شيء. كذلك كانت في تو حتى اللي كانت عندهم ماده الزراعه وتنجح وتسقط فيها، تحولت بكل. فقمعزنا مع قبل ما نقمعز مع الدكتور بالعيد الورفلي، قمعزنا مع المكتب الخدمات نتاع البركه. في عندنا اخونا صالح الجملي، قمعزنا وقلنا له ايش رايكم نقدموا لكم مقترح، نحن كجمعيه الشجره المباركه نقدموا لكم مقترح منهج مبسط للابتدائي، ونحاولوا ندعموه كذا كيف بحيث انه شنو يقعد ماده ولو ماده في الابتدائيه بس. تو شنو داروها نشاط. تو بدات نشاط. المهم والله بالعكس يعني قالوا لنا ان احنا ما عندنا شيء مشكله بس تقدر رسميه. عدينا قمعزنا بالعيد الورفلي الدكتور بالعيد، والله استقبلنا استقبال كويس وشرحنا له الفكره وعطانا وقتنا بصدق. فاشر قال خلاص تعاملوا مع المكتب الخدمات المكتب الخاص بالاعمال هذه. بدينا معاهم، درنا حمله حمله تشجير اطلقناها في مدرسه نسيبه بالتكاع هذه، ودرنا حمله غادي وجو مجموعه من الوزراء ودرنا افتتاح كبير جدا وبدات انطلقت الحمله هذه، بحيث ان كل مدرسه نديروا فيها حمله تشجير بالطلبه بتاعهم، ونديروا لهم قبل حمله التشجير نديروا اهم حاجه اللي هي التوعيه البيئيه. تو مرات ندير حمله تشجير لكنها مش عارف الشجره هذه كيف وشن تدير وشن اهميتها وشن، ما عنديش خلاص ما نزرعش وخلاص، نزرع على اسس ما عنديش الشغف اني انا نهتم بها. فقعدنا نديروا في حملات تشجير، جبت لهم انا بعض الصور. انا عندي الله يرحم الوالد حتى يحب الزراعه يعني فينا. فزمان نحن ماشيين زردة، فالوالد خذاه شتله وقال ازرعوها في الوادي في الوادي قطار هذا في وادي الكوف. فزرعناها هذاك الوقت تكلفتها جنيهين ولا 3 جنيه، وصورنا غير عليه صور نتاع الموبايل اللي وقتي هذه تطلع وقتي كيس الصوره اللي كيس. فقعدت ندير فيها لهم الطلبه، نجيب فيها لهم عندي نامور فيها لهم، نقول لهم هذا انا صغير الشجره دي اطول مني تو صرت وضم عيالي ياها. قعدت تخاطف الاطفال بلغتهم، نحط لهم في الشغف. ما لازم تعطيه حاجه شغف، وتعطيه حاجه باش يهتم، باش ينشد لك انت ويهتم ويحب ويفهم، باش يتعلق بها ويعرف. لكن مثلا تحكي لك حاجه عابره حتمشي، حاجه عابره في حاجات اخرى مهمه اللي هي اللعب والنت ومش عارف ايش، حتمحى هذاك الموضوع هذاك. بس هذا جانب ايجابي كويس. انا معك في الجانب هذا، جانب ايجابي مهم، ولازم الناس تقعد واعيه بالموضوع الزراعه وموضوع الثقافه هذه، لان ثقافه عند الناس اللي برا. نعم. في مدن ودول تخش لهم خضار من البدايه للنهايه. الشيء اللي قلت لك اللي الفارق في وحده من المكتبات في شارع الخليج، مكتبه قديمه كي، فجيت قلت له نبي قسم تاع الزراعه ولا، قال لي هو لقيت كراسه قاعده عندي الان تو من الستينات، منهج كتاب صغير كاهي، منهج في المملكه الاردنيه خاص يقروا فيهم في ليش يقروا فيهم في الزراعه، ماده الزراعه. بعد فتحت الكتاب انذهلت. المعلومات اللي فيه في كليه الزراعه ما يقروش فيها، ما يقدروش يطبقوا لها. انواع التربه، انواع المياه، نسبه الملوحه، كيف تعرف الارض هذه قلويه ولا حمضيه، الجذور، كيف التطعيم، كيف يعني حاجات يعني ثقيله في كم سنه رابعه وخامسه وسادسه ابتدائي. قاعد عندي الكتاب. ثقافه جميله جدا. يعني من هم الصغر. تو اردن بيني، لكن عنده رقي بكل في الزراعه، وعنده ثقافه كبيره جدا، وعنده يعني وزن في الزراعه، عنده مصانع وعنده حاجه كيف. فالزراعه من الصغر بعد تحطها انت في طالب، وشفناها نحن في بعض المدارس. جينا نحن درنا حمله عندهم وأتلكنا حديقه وكل حاجه. فكانوا قال لي زمان يجوا نزرعوا، حتى المدرسه بروحها جيت شنو تعجب وردك تقطعها. بعد وريناه من الاهميه بتاعتها وشنو التاثير بتاعها وشنو الحاجه بتاعها. وبعد زراعه بروحها درناهم فرقان، انت مربع السنه كذا وسنه كذا، انت مفصل مثلا ثانيه ثالث، هذا مربع عندهم مناطق خاصه بهم. نظفوا لنا قبل ازرعوا الشجره هذه تعال. وقاعد اتكلم مطلقات هذه كلها.
فزرعوهم كده الاهتمام بتاعهم كبير جدا. وقعدنا نستهدف شنو في السن اللي مش اخر سنه ويطلع، اللي هي مثلا سنه اولى اعدادي ما زالوا في البدايه عارفهم طالبين، فيقدر يتبع فيها في يعيش معاه سنتين 3 سنين ترقى يعني معاه الشجره دي، فيقدر يتبع فيها. حتى درنا توجيه من اللي هم باش نزرعوا الثقافه الزراعيه عند المدرسين، مدرسين نشاط. فضربناه هذه من مكتب النشاط، قالوا ما عندناش مشكله معاكم، قلنا لهم جيبوا لنا مثلا مربع البركه فيه 6 مدارس، جيبوا المدرسين نشاط ولا جيبوا، طبعا زمان حولوا موظفين حطوهم كجنيني، تلقاه مرات الشهاده بتاعته جامعيه، تلقاه شهاده ثانويه، تلقاه ما عنده شهاده حطوه جنيني، والله كان موظف زمان في بعض المساحات الخضراء. فحاطين يجي يحضر يوم واحد بس خلاص. قلنا لهم موضوع شنو خلفيته بصفر، يجيبوهم لنا في مكان في قاعه في مدرسه معينه ونديروا لهم يومين عملي ونظري، كيف يهتم بالحديقه نتاع المدرسه، كيف يديرها. طبعا المخططات نتاع المدارس اللي موجودات عندنا كلن اصغر مدرسه مساحتها هكتار، غير المكانات الضيقه ذيك، دائما تلقى فيها مساحات واسعه بكل تقدر انت تزرع فيها. الحدائق ضروري منها حديقه مدرسيه، ووصلنا فكره لكن ما كملناش اجمل حديقه مدرسيه مسابقه. بعد يديروا معرض مثلا بتاع معرض المدارس شنو يسموا فيه معرض بتاع النشاط المدرسي، قلنا لهم كل مدرسه الطلبه نتاعها اجمل حديقه مدرسيه. كويس. حتى علي ذكر ان اجمل حديقه مدرسيه تو قاعدين نديروا في مبادره جديده بكر، يعني كنا نحن دائما عن طريق مجموعه خذ ازرع ونحن معك اللي الادمن بتاعها. المجموعه هذه اساسيتها نشر الثقافه الزراعيه واهتمام بالبيئه. درتوا مبادره جديده؟ درنا كنا شو نديروا مبادره، نجيبوا مثلا نجوا في ساحه معينه وبعد نديروا اعلان وناخذوا الموافقات تاعتها، نديروا جلوس في ساحه معينه يوم معين، خاصه في بدايه شهر 12 بدايه شهر 1، بدل ما نجينا الناس تقلم في الشجره اللي هو نحن عندنا بنقولوا الزبر، الشجر العنب، ويرموا فيه في جنب الطرق وفي المكانات. لا، مرات انت تقلم عندك عنبه نوعيه راقيه نوعيه سمحه، بدل ما تقلمها وتاخذها وتعزقها وترمي بها وتضايق بها الناس، انت هذه فيها نقاط مفيده جدا للمحافظه على البيئه. دخل واحد دخل بيجيك انت مهارات بتديرهن تزيدهن، هذا غير الخير بتاعها. تو نحكي لك مثلا شو الفائده بتاعها، يعني في لها حاجه، في حتى لها علاج نفسي بشكل كبير جدا. بدل ما ترميهن وتضايق بيه الناس، لا خذهن قصهن على طول 30 سم، الاتجاه بتاعهن كذا، تعال وزعها الرحمه حتى على ولدي. صح. صور انت العنقوده كده، عندك كم صور صور بيه، هذه رانا عنبها عندنا في حوشنا ونوعيتها كذا وطعمتها كذا، انها عيدان، ديرن كل 3 طروف وعطيه للناس واحكي عليه النوع بتاعها وانشر الثقافه. والحراك هذا جاب المهندسين وجاب الهواة وجاب سواء من النساء من الاطفال من الرجال كبار في السن والصغار، قعد كل واحد يحكي على التجربه بتاعه، وقعدت فيه حتى صداقات، يعني في ناس تعرفنا عليهم في الحملات هذين، والناس يعني ما شاء الله تبارك الله. غير ان هي شنو الزراعه بصفه عامه، خاصه الزراعه المنزليه ولا الزراعه في الحدائق او في المزارع ولا حتى فوق الاسطح، ندعموا فيها نحن بتاع زراعه فوق الاسطح. يعني عندك انت اصلاح، انا دائما نحكي بالعامه حتى بعد نعطي محاضره معين، ما في سبله. شنو حاجه الميزه بتاعتها غريبه بكر. اول حاجه يعني تو في مصر وتونس منتشره، ليش؟ لان الكهرباء عندهم غالي جدا، بعد يولع المكيف ويقعد اصلاح. دائما لو نحن تشوف اخر دور في الشتاء صقع وفي الليل وفي الصيف ساخن، ليش؟ لانه متعرض للشمس مباشره، فيزرعوا فيه فوق، فالنباتات هذه تدير ظل وتدير رطوبه، فشنو تمنع لك شنو؟ تمنع ان تحافظ على درجه الحراره اول حاجه، تعكس الحراره مع جي على السطح بتاعك، فهنا مكيفك انت بدل ما يخدم 12 ساعه يخدم 6 ساعات، وفر الطاقه. صح. ثاني حاجه استفدت منها، مرات انت تدير مبادره اطلقناها حتى ازرع غذائك بنفسك. يعني في عندنا سلات البلاستيك هذين تقدر تستفيد منهن انت، تزرعها سواء من الزينه، سواء من اشجار مثمره، سواء من خضر الورقيه. فقعدنا بعد بحثنا الضرر الكبير جدا اللي اثر فيه مثلا الخضر هذين، فقلنا ازرع غذائك بنفسك، تعال انت فوق دير مربعات معينه، ديرها بطريقه كذا. قعدنا نشحروا الناس، نديروا في حمله عشان توصل لهم الفكره كامله، باش توصل باش انك انت تستفيد من المساحه الفوقانيه. شنو تستفيد منها؟ اول حاجه اكتفاء ذاتي بشكل حقيقي. يعني مرات انت عندك الشجره نتاع الطماطم ولا شجره الفلفل وكذا، تدير ما بين 5 ل 6 كيلو. انت لو تدير 4 وحدات موسم كامل نهايه طازه، تلقى انت فوق تاخذ 4 حبات طماطم وتنزل. حتى البنه نتاعتها الرائحه نتاعتها بشكل كبير جدا. القابيه نتاع البلاستيك هذه نحن نقولوا لهم يديروا لها في زي الخيشه جوا، يحط التربه
ويحط على ميكانات. وفي لي تو وحدين جينا نحن لقينا مفلكين الجو، قال لي قعدت نجي من العمل فنجان القهوه نتاع العصر فوق، ننزل الساعه 9 في الليل فوق، كسبر معدنوس جرجير كلها ياخذه كلها اكتفاء ذاتي. خلينا نوقف عند النقطه هذه شويه. حضرتك ذكرت الجانب الايجابي في موضوع الزراعه، لكن في جانب سلبي الناس ممكن ما تندرش عليه، وفي قضايا وفي مواضيع وفي حاجات ينفتحها من المواد الكيميائيه المستخدمه والضر المستهلك وغيرها من الحاجات الخاصه في قضايا حيه بالموضوع هذا. نعم. يعني في ناس قاعده تستهلك في نوع من انواع الخضروات، التاجر ممكن مش همه ان تكون جودتها شنو، الاهم شيء انه شكلها كويس وخلاص. فهمت؟ ان شاء الله حتى في قبل وقتها بعد وقتها حاجات هذين كلهم يضرن. هذا جانب سلبي، ما هو جانب ايجابي. ما السلبي هذا ينقصنا اليات. تو نحن الايجابي دائما دافعين به، السلبي ننبهوا عليه ونحاربوه، سواء نحاربوه نحن كمواطنين او كمسؤولين، في سواء مسؤولين في المجال المدني ولا في المجال الاداري مثلا كيف. الشيء الايجابي اللي هو تدفع للناس بالثقافه، كيف يزرع، كيف يستفيد من وقته، شنو الايجابيات تاعته، سواء هي من رياضه بدنيه، رياضه ذهنيه، توجيه الشباب انه هو التفكير بتاعهم انه يدير مشروع صغير ويدير ويحصل منه في مساحات صغيره جدا. مرات نحن نحكوا للطلبه الطاوله 90 سم في 90 سم، جبت لهم كيس صغير وقلت لهم هذا الكيس ريتوه خذ مساحه 3 سم، اضرب اقسم هذا عليه، هذه حسبناه طلع 200 وكسر، يعني 90 سم في 90 سم شال 220 شتله. ال 220 شتله تعال عليه اي نوع، جبت لهم نوع فلفل غالي جدا جايبينه نحن من الصين كي نشوفوا فيه ينفع ولا ما ينفع، ونجح شكله جميل جدا، طعمته غير عاديه، نجاح انتاج غزير جدا. هذه من الحاجات اللي هن الجو بتاعنا ملائم لبعض الاصناف. قلت لهم الثمره الواحده فيها جوه 70 حبه، يعني انت هنا تبي 4 حبات بالزايد مثلا، 4 وحدات هذين كل اغرس كل وحده بعد 28 يوم يبدا ارتفاعها كذا، تبيع الوحده ب 3 جنيه، مش عارف عندك كذا، حتطلع انت بعد 21 يوم دخل حسبوها يحسن حتى في الاقتصاد. يعني انت حتى جبت حاجه نظيفه، زراعه نظيفه، قعدنا نوجهوا عليها توجه المردود نتاع التاثير بتاعها السلبي. التاثير السلبي بالذات في مجال مثلا المبيدات بالذات، يعني تو جيبه التاثير السلبي في زراعه الاشجار كغابات، مرات انت تجيب صنف مش صديق البيئه. تو مثلا نقسموه عليه شقين الموضوع هذا، موضوع السلبيه نتاع السلبي هذا. مرات انت تجي انت بحمله تشجير وما تلقاش عندك درايه كويسه، دائما حتى بنديروا حمله تشجير نقول لهم وين بنغرسون في مدرسه، لا لازم نوعيه كذا كذا، ما يعيبوا عليك لانك انت تعتبر خبير زراعي ولا في المجال هذا، جيت تحط شجره مش مكانها وترقى ومش مكان بتاعها، فيقول لك انت منياله تديرك وخلاص. لكن تعرف مكانها، بتجيب حاجه هي ملائمه للمكان هذا. كمدرسه تبي حاجه جماليه، ما ترقاش واجد، ما تديرش شكي، ما تاثرش على الجذور بتاعها، على البيئه على الصرف الصحي ولا على الكهرباء، وما تديرش مكان ممرات بتاع خدمات عامه ولا حاجه كيف هذه. الغابات غادي احيانا في بعض الاشجار دخيله علينا غير صديقه للبيئه. يعني شنو معنى كلمه غير صديقه للبيئه؟ اول حاجه هي شجره ممكن النمو بتاعها سريع وكبير جدا وبدات تنتشر في المنطقه الغربيه، صح، من يالا يغرسوك خلاص، يعني ان هي اهم شيء النمو بتاعها سريع، لكن تاثيرها مدمر. تاخذها تحطها في غابه غير صديقه للبيئه. كيف غير صديقه للبيئه؟ تمنع نمو الحشائش القريب منها. هو الغابه نحن هذه يعني بروحها تجدد في نفسها كيف بروحها، وفيها اصناف غريبه جدا، يعني عندنا الخروب، عندنا البطلوم، عندنا الشماري، يعني هذه اول نقطه سلبيه في الموضوع. ايوه، اول سلبيه تزرع شيء هذا غير صديق للبيئه، يضر ولا مكانه مرات يقضي لك على النباتات اللي هي شنو العشبيه، المساحات الخضراء البسيطه، المساحات ايوه. يعني في نباتات موسميه تطلع مثلا زي العرعار، زي الحاجات اخرى، زي زراعتك الشيء غلط في المكان هذا مرات يدمر، يقضي عليه، ما يخليش حاجه تنمو له، ويبدا يتطفل على الشجر الاخر بالعروق بتاعها. الشق الثاني مثلا بس انا الشق الثاني نبي مثال حي. حضرتك شفت موضوع المبيدات يستخدموا بطريقه غلط، مواد كيميائيه تم استخدامها قدامك، حاجات محظوره، حاجات دائما نحن ندفعوا بيش بالزراعه العضويه او الزراعه النظيفه. الزراعه النظيفه هي الزراعه العضويه. الزراعه النظيفه هذا الشيء ابن الاولين زمان، يدير في جابيه ويجيب السماد العضوي اللي احنا نسموا فيه بالعام مجله نتاع الاغلام، مطابقه الاغلام اكرمك الله، فينقعوا فيه، فيخمروا فيه، فيطلعوا في الماده فيها يسموا فيها الشاي الكومبوست، اللي هي فيها مجموعه عناصر مغذيه طبيعيه. هذا طبيعي. بعدين خشن الكيماويات وكذا، وضروري منهم طبعا، لكن بنسب ومقادير.
والمبيدات وانواع. والمبيدات حتى لنا في مبيدات محظوره وفي مبيدات يسمح بها، في مبيدات يسمح بها لكن بنسبه كم، نسبه تركيزها والكميه بتاعتها وامتى ووقت اعطاء بتاعها وفتره الامان. هذه المعلومات نحن عندنا ليش نهائي ما فيش نهائي معلومات. انا نشوف في بمثال حي انت شفت حاجه كيف هيك؟ انا نشوف في محلات نسمي فيها صيدليه زراعيه. انا صيدليه زراعيه ما نسميش فيها محل بتاع زراعه، محل زراعه بروحها، لكن هذه فيها ادويه للحشرات وفيها اسمده للاشجار زي الفيتامينات. معناها هذه اسم الحقيقي المفروض تسمى صيدليه زراعيه. ما اللي يديرها لازم يقعد مهندس، ولازم تقعد عنده رساله ورقه مزاوله، اذن مزاوله، ولازم يقعد هو صاحبها ويقعد ليبي. للاسف نحن ما عندناش ناجروا في شيء. مثلا انا كمهندس زراعي نجي مثلا ناخذ ندير رخصه 2 3 ونعدي ناجرها لواحد وافد يقعد يبيع وخلاص. يجي واحد يقول انا عندي مثلا كرموس، والله عندي فيه العنكبوت الاحمر وكذا، شفناها وحضرنا عليها. يجي يقول لك خلاص خذ نوعيه المبيد هذا، المبيد هذا نوعيه جهازي مثلا. شن معنى بين يعني جهازي او غير جهازي؟ جهازي اللي هو يخش في جوه في الخلايا بتاعت الثمره وخلايا الشجره، يمتص النبات ويقعد جوه في العصاره، باش بعد تجي حشره ماصه تمص العصاره، تمص السم هذا. هذه الحشره من الانسان شنو وضعه فاهي، فيصرفوا فيها كرموس. نحن الكرموس هو غلط الموضوع هذا، غلط. هذا ما ينبخش، ينبخ في اوقات معينه بنسبه معينه بانواع محظوره. وعندنا انواع محظوره هنا منزلين فيها قائمه وزاره الزراعه. وكان عندنا لقاء مباشر مع الباشمهندس بالحمد، قام عزنا معه واعطيناه على الموضوع هذا يدوينا عليه. وقاعدين الان يشكلوا في لجنه تبي تمر على المشاتل وتمر على المحلات هذين بحيث يضبطوهن بشكل حقيقي. يعني انت وانا لو طلعت انا وياك تو عدينا لوحده من المزارع اللي موجوده، حتعرف تفرق ان هذه كويسه وهذه لا؟ مش مفرق. انا نعطيك حاجه واحده اخرى وصارت لي شخصيا. قول. نحن كانت في مشكله معينه في نوع من الخضر، الفراوله. فعندي واحد صاحبي كثرت ترى بشكل فعندهم مشكله معينه. فقال لي عندنا وياك إن في مزرعه واحد فلسطيني عنده مشكله في الفراوله وفيها مشكله تعفن جذور، لان الارض طينيه وغير جيده الصرف. لازم تقعد الميه بتاعتها زايده تحول بري معين، هم يعطوا فيها طبعا يعطوا فيها في عناصر اكثر من اللازم، وتبي ميه مواسفه يصير تعفن الجذور بتاعها ويبدا الشكل بتاعها مش طبيعي. فعدينا شفناها، لقيت عنده صوبة طماطم، صوبة باذنجان، صوبة ما شاء الله تبارك الله خيرات يعني ما شاء الله. انا طبعا بعد نعدي عارف وين نبحث، نحك في الماكينه بتاعت الرش، فنبحث في المكان بتاعها اللي حوالينا، فلقيت انواع مبيدات. يا سيدي انت بخيت بمبيد، خذ هذين النفايات اللي نعتبرها زي النفايات النوويه هذه، فخذ لازم تدير محرقه لهن مكان تحرقن فيه. فيعزقوا في نك القنينات بتاعت المواد الكيماويه الضاره هذه جدا باهي. فبحث فيه لقيت مبيدات محظوره. هو يستعمل فيه بشكل مفرط. تو نحكي لك حقائق في تجارب وفي اضرار، نحكي لك بشكل مفرط غريب الشكل. يهم المنظر ويهم سرعه الانتاج اللي والشكل بسرعه وخلاص، بس لا طعم لا شيء، لكن الشكل هيك سمح وتلمع ويحطوا له في عناصر معينه نقول لك عليه. فقعدت ناقش انا والشخص هذا، فجاء ولدها فقلت له شنو اللي غادي ما شاء الله شنو دايرين غادي؟ قال لي هذه خضره الحوش، هم ساكنين غادي. فدايرين جانب الحوش نتاعهم، مش دايرين مكان مشتل خاص فيه طماطم وفيه باذنجان وفيه بندور على يقولوا هم الطماطم وعليه. انت داير صوبه كبيره وهذا ما بيديش تعرف روحك دير في خضره غادي. شنو قال لك؟ فقال لي هذه لا نديروا فيها نحن في حوشنا وعندنا للاكل لنا نحن. يعني هذا يبخوا فيه بمواد كيماويه بيطبخ انت يبيع مصرح به هو اصلا مثلا تبخ بحاجه معينه، بس حسب المواصفات اللي هي موجوده عندنا احنا في ليبيا. يعني عندنا قائمه كامله بالاسامي المبيدات بالنسبه للتركيز بتاعهم بفتره الامان. فتره الامان اللي هي شنو نسمى فيها فتره التحريم او الامان. انا جيت بخيت مثلا طماطم، ما نجيش نبخ طماطم اليوم وبكره اللقطه نشيلها للسوق ولا بعد يومين. مثلا انا بخ بصنف معين من مبيد حشري مثلا، يقعد فتره، لازم عنده فتره امان. النشره بتاعها شنو تقول راهو مثلا لو بخيت انت خضر طماطم وباذنجان مش عارف شنو، فتره الامان من 9 الى 12 يوم. من 9 يعني قبل 9 ايام ولا 12 يوم ما تقربش ما تاكلش. يبخوا فيه ينزلوا فيه ثاني يوم. انا شفتها في وحده من الدكاكين جاي ناخذ في حاجه، فنحن عندنا عاده في الليبيين كلهم
الخيار بعد يجي يكسر خشمه من هنا وياخذ منه وياكلها يمسحها بيده هكا. خلاص انتهى الموضوع. فجاء واحد قاعد ينقي في الخيار فخذاه مسحها كي وكسر خشمه وعطاه لولدها، فمسكتها من هنا. قلت له فيش دي؟ قلت له هذه تاخذها تغسلها بميه ساخنه ويلا. قال لي شنو؟ قلت له هيك مذبحتك. جينا فيها تطيع زرق، هذا كبريت ميكروني اسمه. هذا شيء يخوف، يسبب في اتلاف الكبد. معليش نحن يحفظنا الله وياكم والجميع، اغلب الامراض المسرطنه وين؟ في مجرى الاكل، تبدا من فم لعند النهايه. هذين اكثر اماكن دائما في المعده، في المريء، في القولون. ليش؟ هذه المناطق اللي يمر منها الاكل. يعني حتى الرسول صلى الله عليه وسلم قال المعده فم الداء، يعني هي مكان الداء اللي تاكله انت واللي ياثر فيك. بعد جيت تاكل حاجات ملوثه بالمبيدات، والله مش توفيق يقول لك انا ما نديرش مبيدات، لكن يعطي في اسمده عاليه. سماد هذا كيماوي، مواد كيماويه. صح. لو يستعمل في سماد عضوي مهما اعطيته ما ياثرش، بالعكس يعطيك جوده ثمره وني شكل، لكن الشكل نتاعها والانتاج نتاعها مش بالغزاره. هذه ثاني سلبيه. تو السلبيه الاولى حكيت على شخص مدير مشتل يبيع للناس جزء واخذه من الارض بتاعه، انه هو يبيع للتجار للناس ويحرقوا فيها الارض. لا يحرق فيها. الضرر في اثنين، الضرر المواطن وضرر له هو، لكن هو ما يندرش. لا هو وافد. نحن نسميه فيه يجينا عندي مساحه ارض يقول لي اجرها منك، انا نفرح فيها. اجار ارضي قاعده متروكه، وفي جزء هو مديره لنفسه. هذاك هو دير، هو خضرته دائما انا نلاحظ فيها كلهم يديروا في خضره خاصه بهم هم، بالذات المقيمين مثلا بعائلتهم. وهذه تلقاه دير صوبات ويدق الارض هذه بعد كم سنه، يقول لك 6 7 سنين بعد يتعارك معاك، ولا يقول لك نزل لي ولا كذا، ويطلع منك ويعدي الارض واحده اخرى. وصارت عند واحد يحرق في تربه. صارت عند واحد صديقي في منطقه طلحيه، خذوها منا وحدين قاعدوا يحطوا فيها في كسبر ومعدنوس وخضر ورقيه. اكثر حاجه كسبر المعدنوس والنعناع. يعني يوميا يطلعوا منها في سيارتين 3 معبيات. باهي تمام. بعد فتره معينه خلاص قالوا لنا احنا نبي نعدوا ما نعدوا، طربقوا في مكان واحد اخر. جاء هذا قال لي نبي نزرعوها، نبي ندير اخوخ. جاب يزرع، خذينا حللنا التربه. قلت له مستحيل يصير منها زيتون بس ورمان. كيف؟ قلت له الارض قلويه معبيه يوريا، حرقوها زي ما نحن نقولوا حرق من كثره التسميد. هذه ارض تربه، شوف ما تحملتش لا بال الدم ولا حمل الانسان بيتغذى على الشيء هذا. في قصه واحد جاري تحكي على كارثه هذه. كوارث. مش تحكي على انه خيار، انت جيت خيار خذيته وتاكل. انت باهي شوف قسامتها نوع من انواع الكبريت. بشوف الطرفه الثانيه هذه. عندي جاري مربي للاصناف من الارانب الغاليه جدا، يعني ممكن الارنب واحد حقه 800 دينار. تمام. ففي محل خضره يلانا فتحه وعده هو شنو ياخذ منا، بدل ما نحن الليبيين نحب نوفروا. فجاء محل خضره ناكلوا منه، كنا نحن نشرب منه، ندز في عيالنا، نجيب في كيلوين طماطم وني كردومه سلطه كيف ما الشيء هذا. فسلطه يحودوا في الورق بتاعها الخارجي ويعزق فيه. فقال لنا ناخذها عندي ارانب نعطي لهم. طبعا السلطه عيون الارانب يعني اكيد توفير وتوفير وبلاش. فجاء عطى لهم في العشيه. ثاني يوم قال لي رقيت فوق، قال لي قلت اني ابسات ميتات كلها. قال لي بعد خذيت واحده من مشيت الدكتور بيطري قلت له كذا، قال لي جيب له وحده شرحوه، قال له تسمم. شنو؟ قال له وكلت حاجه مبخوخه بمبيد. هذا ارنب، لان ارنب طبعا عنده الكبد بتاعها ما فيش، وحساس جدا للمبيدات، فبانت فيه على طول. لكن احنا يحفظنا ربي وياكم فيك بعد فتره اثر لك في المريء، يطلع لك مثلا يحفظكم ربي يطلع للشخص مثلا ورم، ولا يطلع كذا. هذه ورم انتشرت بشكل كبير جدا. كلام حضرتك هذا انا حنستصعب موضوع اننا نمشي ناخذ خضره. ليش نحن اطلقنا مبادره ازرع غذائك بنفسك؟ خاصه شنو في منها؟ اول حاجه تحمي نفسك من استغلال السعر. يعني اطلقنا المبادره هذه في 2024 في شهر 4 يوم 24/4 في 2024 اطلقناها ودوينا عليها في وحده من القنوات بتاع الراديو. فقلنا لهم راهو مرات تصير اي حاجه غلط تقدر انت حامي نفسك. راهي العائله اللي عددها كذا تستحق قابيه 2 3، يعني انت عندك السور بتاعك. ونحن عندنا ثقافه تو كل واحد يقول لك رانا ماشيين مزرعه وين؟ شاري قطعه 500 متر دير عليها سور، والحاجه الزايده من الحوش يحطها غادي. دولاب ما ينفعش، سكور 8 يحطها غادي. استاذ مصباح هذا كلام جميل جدا، مبادره ان انت تزرع حاجتك بنفسك، هذه حاجه جميله. نعم. لكن هذا مش علاج. هذا مش علاج لاننا ما نخافش اننا نعدي ناخذ حاجتي. انا المفروض لما نخش محل خضره معتمد في ليبيا وفي اي مكان هنا، نخش للمحل نلقط حاجتي ناخذ، المفروض اني قد مطمن.
علاج الموضوع هذا شنو؟ كيف العلاج الموضوع يعني نتاعنا؟ كيف نقدر نثق في الرقابه اللي على الموضوع؟ الرقابه نتاعك تنطلق منين؟ تبدا من المزرعه، من الرقم تاعك تبدا من محلات اللي يبيعها في المواد هذين، من الرقابه على المزارع، من الخضره المرحله نتاعتها وقت الجني الى السوق. السوق بتاع الخضره فيه مكتب خاص بالحرس البلدي. شنو وظيفه المكتب الحرس البلدي بتاعه؟ انه هو يشوف جوده الصنف اللي انت جايبه شنو، هل هو كويس الاستهلاك البشري او غير او مش كويس، وبطريقه علميه، مش بطريقه مثلا نوعا ما نشوف في بعض الطريق يعني قد يعيبوا عليها حتى الناس. طريقه علميه، انت تعال انت بخشش مثلا سياره معبيه طماطم، ما فيش اشكاليه، خش خذ عينات عشوائيه، وعندك معمل تحليل تو في حاجات تقنيه كبيره جدا، جهاز صغير هيك فيه زي الابره، انت عشان تبي تشوف الصنف هذا طماطم ولا لا، تحط على الطماطم يقعد مربوط على النت، تحط على صنف الطماطم نسبه المتبقيات شنو، سواء من مبيدات سواء من مواد كيماويه اللي هي الاسمده العاليه، مثلا معطيه انت اسمده عاليه الازوت عالي ولا اسمده عاليه جدا، فيدير تستوى عليها يعطيك المعدل الطبيعي كم مفروض كم، كيف ما نديروا في التحاليل يقول لك الطبيعي كذا واللي انت عندك كذا، تشوفه لو انه هو في فارق كبير جدا على طول يصادر، هذا ما يسمحش به، مره اثنين ثلاثه غصبا عنا حيجي هو بروحه تلقائيا. غير انه شنو الحملات الدوريه اللي ندارها مفاجات، تجي انت بروحك كلجنه ماشي تجي في خشمه معروفات الخطوط نتاع المزارع، وحث المزارعين والليبيين وحث حتى العماله الوافده ان لازم يسجل مزرعته انه هو ينتج في النوع كذا كذا، ويدير ملف عند وزاره الزراعه باش تقعد عندهم المعلومه بتاعتهم. المده الاولى صارت القصه نتاع الرياح القويه هذه اللي خرب منصبات وكذا، اللي الريح القويه دار انصابات اثرت تاثير مباشر على المواطن، اول واحد تضرر المواطن صح، يعني اللي خسرها هذاك في خسر صوبتين ثلاثه، الكيلو طماطم من 50 قرش من جنيه وصل لعند 14 جنيه كسبره، ما خسرش التاجر بل حمل وما اللي كسبوا اخرى اللي يبيعوا مثلا في المكملات كلها علوا على حساب من حساب المواطن، كلها الزياده جت كلها اندفت وجت على ظهر المواطن، شراب 15 جنيه وغير صحي. ممتاز. نصيحه حضرتك للمشاهدين اللي شاهدوا فينا في برنامج وجهه، كيف يقدر انه هو يحافظ على نفسه؟ اولا من موضوع المواد الكيميائيه هذين اللي يستخدمها في انواع الخضروات، وكذلك نصيحه انه هو لو يحافظ على المساحات الخضراء المتواجده عندنا هنا في ليبيا، سواء كان في بيته او قدام او حديقه بتاع منزله او مهما كان شنو. ونحن في صدد اطلاق مبادره واحده اخرى اللي هي حديقتي اجمل. جميل. فبعدرنا حملات نحن التوزيع، ان نحن قعدنا نوزع الناس في انواع من الشتول وانواع من الاشجار وقلنا لهم كيف يزرعوهم، فهمنا مشينا فيها 5 سنين خلاص، يعني اخذت كفايتها، حتى قاعده تكرر، حتى الوجوه اللي يجي ياخذ منك مره واثنين وثلاثه خلاص فهم. فقلنا نديروا مبادره بيتيه، حتى ما تديرش مثلا حديقتي اجمل مثلا. اطلقنا تو اعلان عليها اليوم الجاي، بنطلقوا منظومه كامله على البرنامج المشاركه، ان كل واحد عنده حديقه منزليه يخليها اجمل حديقه. شو الفائده بتاعتها؟ اول حاجه حث على انك انت تزرع المساحات الخضراء. ثاني حاجه لازم يقدر اللي يخدموا فيها من اهل البيت، من عيال والله الاطفال والجوزه والابناء ونيكي. ثاني حاجه تستفيد منها انت من ناحيه تدير فيها بعض الاشجار المثمره وبعض النباتات اللي هي استعمال يومي، الكسبر المعدنوس جرجير بصل، الحاجات اللي كيف هذين الطماطم هذين تقدر تدير المنتج الغريب الشكل باهي، وحتى الطعم بتاعتهم لها مردود اقتصادي كويس لك انت، لها مردود نفسي من حيث انت تشغل نفسك بحاجه فيها فائده وتشغل عيالك في حاجه فائده وتوريهم المسؤوليه وهم يستلموا شيء اخرى. فتح الافق انك انت مرات تدير مشروع صغير. ممتاز. الواحد من الشباب هذه كلهم، بحيث نحن قلنا نديروا لهم زيارات، نختاروا مثلا عن طريق موقع الكتروني مجموعه من عدد معين، دايرين خمس حدائق، هذين كل حديقه بعدين بندعموها بمعدات واشراف ومتابعه وبعض النباتات، ونختاروا اخرى من الاخرات افضل حديقه كيف تديرها ملائمه للبيئه، انه هو كيف يستفاد من الميه الزايده عنده، كيف يستفاد في الميه، كيف يدير اعاده تدوير ويستفاد حاجه بيئيه، مثلا حديقه ملائمه للبيئه والابتكارات، حتى عندنا جي 12 بند ابتكار، كيف تبتكر مثلا ابتكار عليها مثلا 3 هن 100 درجه، عليها مثلا 5 درجات، جوده النباتات هذاك تنسيقهن، ما تجيش تحط لي صباره يا لا نبته تبي ميه كل يوم غلط، صباره تبي ميه كل يوم حتخرب، هذا تنسيق طريقه استغلال المساحات الخضراء والنباتات كيف هذه. لكن نحن النصيحه اللي بنقولوها للناس، اول حاجه يعني الحمد لله ليبيا مساحه كبيره جدا صح،
واحيانا في بعض الناس يقول لك ليبيا فيها السهل بس اللي هو صالح للزراعه، لا بالعكس ليبيا كلها صالح للزراعه. شوف انت المشاريع اللي في الجنوب، اول ما مشاريع سواء من قمح من شعير من خضروات من بطاطا من بقوليات بشكل كبير جدا. زيد على ذلك عندنا الجنوب نحن مثلا اقرب حاجه كفره، الكفره تو نجحت فيها زرعوا فيها بالبذره مش بالشتل. جابوا مثلا المانجا هذه جاتهم غادي جات بالبذره بتاعتها غرسوها انبتت وطلعت انتاج غريب الشكل. لكن الجوده نحن هذه ثقافه حتى مش غير نزرع حاجه وخلاص ما نستفيدش منها. دائما انا نقول راهو اللي بيزرع نبته يستفيد منها عشان تقعد الميزه بتاعها دائمه الخضره. يعني ديما خضر، ما تجيبليش شجره تقعد شويه خضر بعدها فاضيه ورقه وسقلطه تسكر المجاري والصرف الصحي والنباتات. دائمه الخضره يعني ديما خضراء. ثاني حاجه مزهره ورحيقيه يستفيد منها كأنت منظر وبنه، في نفس الوقت يستفيد منها حتى للنحل مثمره او طبيه. يعني جربنا جبنا بعض النباتات اللي هي اثبتت وجودها، منها المورينجا نبات يعني طبي بامتياز. الصيدليه يسموا فيها الصيدليه المتنقله والصيدليه الزراعيه او الصيدليه بصفه عامه او المعجزه، يعني ما تعزق منها شيء هذه. لكن كيف تتعامل معه بحذير. عندنا الخروب حتى هو طبي بشكل ممتاز جدا واوروبا مستفيده منه وبغلاء. عندنا نحن بعد ما الجزائر صار فيها حرائق في الغابات اللي غادي دايرين حوزوا زيتون وغرسوا خروب. ليش؟ لقوا ديما خضر ما ياخذش ميه واجد، المردود نتاعه كبير جدا. القرون هذين يديروا فيه يطلعوا منه في ماده عضويه يديروا فيها بالماده الحافظه للاكل باش يقعد اورجنال، يطلعوا منه في بديل القهوه بديل الشوكولاته، يطلعوا منه في بعض العصائر اللي هم يستعملوا فيها في الروحيات هذين، يطلعوا منه في حاجات طبيه يستعمل في العقاقير الطبيه بشكل كبير جدا. بعد ما صار الحرائق في الجزائر نقص عندهم باش يغطوا اوروبا، جو تونس ما لقوا فيها شيء، جو المنطقه الغربيه لقوا بسيط، جو نحن في الجبل عندنا احنا. بدل ما نحن نستفيدوا منه ونجنوه ونديروه وتكون انت مصدر له وتقعد مصدر يا سيدي، صدر حتى للجزائر مش مشكله، لكن اعرف كيف تجنيه. قاعد يقصوا يجوا في الوديان ويقصوا انا ما نحبش بكل من الشرم تاع البنزين هذا، يقصوا في الشجره باش تطيح باش يلقطوا منها خروب. وخرب اوكي خلاص من انتاج مره واحده خرب. وصل الشوال اللي كان بلاش وصل لعند 230 جنيه. بهذا انت هذه شنو توحي لك؟ انت توحي لك انك انت تستفيد من الغابه بتاعتك وزيد في الخروب وكثره وديره باش انك انت يقعد عندك مردود اقتصادي. ما يبي شيء. البطوم اللي عندنا احنا تو نحن البطوم هذا لو نقول لك هو شنو انت تستغرب. البطوم هذا اسمه العلمي فستق بحر الابيض المتوسط، نوع من انواع الفستق البري. شنو ركب عليه؟ ركب عليه طعموا عليه تطعيم، عارف تطعيم وتركيب نوع عن نوع. ركبوا عليه الفستق الحلبي والفستق الايراني، نجح. يعني تخيل انت في محميه معينه في جبل الاخضر هنا التحودد والتنداركي والبطومه اللي نحن نبت عليه هذا يطعم بالفستق، فيجي شنو عندك انت المردود وركب عليه لانه يتحمل طبيعه نتاعك. وفي الجزائر يقولوا البطم، هم نحن نقول البطوم. داروا به مزارع كبيره جدا فستق، كيف ما هي الشجره نطعم عليها نركب عليها فستق حلبي يركب عليه، هذا اصل كويس يركب عليه، نجح. وداروها تجربه محدوده هنا، وجو الناس اللي هم الثقافه بتاعتهم صفر، لا توديد البطوم والساعي ما عندي والنطل قالوا لك هذا قصون وكسرون. هذا بشكل كبير جدا. نحن ضروري لازم قبل ما ندير اي حمله تشجير او نزرع اي حاجه نرفع الثقافه عن طريق الاعلام، عن طريق الدورات، عن طريق المنتديات، عن طريق الطلبه الناشئين. هذول ضروري نركزوا عليهم لانهم هم اللي بيستلموا تو. صح. من هو صغير تعطيه له خلاص تعلم في مدرستك كيف تزرع فيه ثقافه هذه يحبها. وانا شفتهم عندهم شغف غريب جدا بالزراعه. جربت يعني انا جربتهم درت في كم مدرسه سواء خاصه ولا عامه، ولقيت عندهم تنسى روحك معهم. ممتاز، يعطيك الصحه وشكرا لك على حضور الحلقه هذه من برنامج وجهه. استفدنا نحن بشكل كبير جدا عن الموضوع، وكذلك عرفنا نعرفوا كيف هذه حاجه كويسه مش كويسه من جانب الزراعه، عرفنا شنو الجانب الايجابي والسلبي فيه. فشكرا على وجودك على تلبيه تلبيه الدعوه. لا ولا بالعكس، انا سعيد جدا وانا في اي حاجه في مجال البيئه او النباتات، ونتمنى ان تتكرر لنا مجال الزراعه ولا البيئه عالم كبير جدا وله تاثير ايجابي علينا نحن، لان نحن نتعامل معه مباشره، منامسه مباشره نحن والزراعه مش مثلا عن ولا في حاجه، فتاثر تاثير مباشر. وبارك الله فيكم عليه حتى انتم حسن استقبالكم والكلام كان طيب، وانا سعيد جدا بها بصدق يعني. شكرا لك. تسلم بارك الله فيك. الزراعة اليوم خيار استراتيجي مش رفاهية، كل شجرة تزرع وكل أرض تستثمر هي خطوة نحو مستقبل أفضل، لأن من الأرض يبدأ البناء ومن الزراعة
يبدأ الأمل.